ولدي راهو زايد في 88، راه حتى للسنة التاسعة، حياته اليومية يعني عادي نورمال، يعني قرا وصل للسنة التاسعة، خرج من القراية تاعو، ما كان عنده حتى مشاكل لا في الجامعة ولا لبرا ولا معاه ولا في الدار. نخدمهم الصغيرين كما قال كذا من هنا، نهار اللي كبر وعرف صلاحه راه للجيش وحده. كي راح قعد 6 سنين مقاشي، قعد 6 سنين وهو مكسر من يديته. وقت اللي عاقبوا عليه هنا عذبوه، قالوا له تروح تروحكم مكسر قديم بيسيتو. هذه الاسباب تاعو. جا لهنا قعد يدور من هنا من هنا، ما لقى ما يخدم. جرى الخدمة ما كانش، ولا شاف منا راح. هي الاسباب تاعو يعني. ما نظنش غير مقالة العمل فقط، ما عنده حتى يعني ديرانجمون في الدار ولا يعني جيرانه ولا برا ولا من جهة دولة، من جهة العمل فقط باش يكون مصيره بيسيتو. هذا ما كان، ما عنده حتى شيء. انا شافني ما لحقتش، عندي عائلة كبيرة والجورني تاعي ناقص. هذه الاسباب اللي داتو، ما عنده حتى شيء بيسيتو. انا شوفور عادي بيسيتو. الطفل خويا كيما نقولوا كان ساعة يخدم في الشونطي، ساعة ما يخدمش. كيما نقولوا كان ساعة يخرج مع جماعة يصيد في الحوت كيش ما يفكر. من هنا الخطرة اللي فات راح 5 الصباح، 5 ربع جواه 4 تاع الصباح، خرج قلنا خلي من في صيد كيما نورمال. الصباح نغط على 5 ما لقيتوش على 5. فركت عليه، فركتنا تليفون على صحابه قالوا لنا ما كانوش. الوحدة ما كانش، سقسينا جماعة قال لكم مازال ما خرجوش من البحر. بقينا نستناو فيهم كي يخرجوا، قلنا عمر وين راح؟ قال لك عمر راح حرق الصباح. جارنا قال لنا راهو حرق، قال لنا راهو حرق. قعدنا من ثم نحن نفركتوا عليه لليومنا هذا. راح 28 في عمره ودركا 29 في عمره. راحوا في فلوكة 4 من الناس، بقينا نعيطوا لهم البورتابل مبلع، ما كان حتى شيء. نعيطوا ما كان والو. سمعنا باللي كاسات تاع تونس خرجت عنا، ومن بعد كي لغات خلا قعدنا واحد النهارين بقاو النوامر تاع تونس يدخلوا عنا، يدخلوا عنا نعيطوا لهم يهزوا علينا وما يهدروش. ومن بعد كي الكوبير يقعد 15 يوم، شهر، سمانة، وش كان يزيد يعاودوا يعيطوا لنا نفس النيميرو. بعد كي نعيطوا لهم، كي رحنا باب الوالد كي راح لتونس قال لهم هاو النيميرو خرج، قال لهم هذا تاعنا تاع تونس بصح حنا ما عبناش وش كان. مين جابوا النوامر تاعنا؟ عيطوا لي انا، عيطوا الوالد، عيطوا لافامي كامل، نفس النيميرو. ما حسب نفس النيميرو. ولدنا راهو حي وراهو في تونس، ومتأكد أنا حكموه في ولاية في طبرق، قليم البحر، حارس البحري تاع طبرق. ولا يحكموا وراهو مدوهم الجندوبة، ولا الحكم تاعنا ما تحركش، ولا فهمتي؟ ولا حرقوا لي. لا نطلب من حويجة واحدة برك، نطلب من السلطات تاعنا تندخل فقط، نطلب منهم برك إلا يشوفوا عندهم كباد كيما كبادنا ولا حاكمين يندخلوا. وعلاه؟ هذا ما كان. واش محكموهم في الماء؟ حكموهم بصفة واش؟ صفة إرهاب، ما همش إرهاب. حكموا عندهم سلاح، ما همش حاكمين عندهم سلاح. بصفة واش حاكمينهم؟ علاه يحكموا فيهم؟ يا خويا يقول لي في تونس، هو وين في تونس؟ نحن نديروا محامي، نديروا أي حاجة، نديروا المهم نعرفوه بلي هو حي وثم في تونس. وربي سهل. نحن نديروا البوسيبل تاعنا، الدولة تاعنا، نروحوا الدولة تاعنا تقيم منا بهم، تخرجهم لنا، صافي بوش ندير. قلنا خويا اسكن في تونس نشوفوهم برك باه الكبده تاعنا تسكتوا صاي، باه ما بقيناش نحوسوا كما نقولوا هاكا في تونس. نحنا ما عبنا به لا حيله 100 درك كون شي عبنا به 100. الله اكبر، ربي يرحمه، ربي داحش وربي سهل عليه. بصح درك ما خلاونا لا حيله 100، ما عبنا به لا حيله 100. درك اسكو في تونس خلينا نروح نشوفوهم، وهاو يحكموهم على رواحهم، يحكموا عليهم اخويا، يحكموا عليهم 3 4 سنين ما كان حتى مشكل. نعرفوهم باللي كان ثم برك وصاي. دمر حياتنا، دمر كبدتنا، تحرقت تشود. كبدتنا تشود وتحرقت. لا نرقد لا ننام، ديما في بالي
ودي عاقل ودي المناسبات ما كان هاد شيء، المناسبات تجي صامتة، عياد تجي صامتة، العاشوراء تجي صامتة، أي حاجة تجي صامتة. رمضان فوتناها ما تقرا، أقسم بالله فوتناها ما. ناسي أنا نقرب الدار ونشوف واحد كخيال وأنا يا رب اللي يعلم بحالي نبات نبكي في الليل. العيد ذبحت حرم علينا العيد. حرام عليكم. العيد انتم عايشين فينا لنا. وهي هذه تبكي والبنات يتباكوا وليتنا نبكي ولات الجيران تجي تتسكت فينا. هكا وانا في البحر. كل اللي راهي جنازة ميت.